يلا الشباب ولا يا باسل واقف حدي، يلا نقلبها جدي. يا باسل واقف حدي، يلا نقلبها جدي. انا جعفر شحادي، انا ملك التحدي. واحدة واحدة واحدة. لما جيت ما تحديت، لما جيت ما تحديت، ليلة جيت وغنيت، مش حلو لابن الجبرين يتحدى الكتاكيت. اسمع ولا جعفر هو ضاغطهم، باسمه ضاغطهم. جعفر هو ضاغطهم، باسمه ضاغطهم. عالتيك توك انا الاول، انا بضل حارقهم. اخر واحد، اخر واحد، شوف كلهم. اسمع اسمع، اخر واحد، اخر واحد، اخر واحد. لا تحكي لي عالتيك توك، لا تقول لي كنا وكنا. لا تحكي لي عالتيك توك، لا تقول لي كنا وكنا. عود لمك يا ابني، عود لمك يا ابني، تابع طيور الجنة. ولاي هات من عندك وهات من عندي. ايوه ولا كلماته كطراني لازم احمل العصاية، كلماته كطراني لازم احمل عصاية. نصيحة ابو شحادة ظلوا غنوا وراي. اسمع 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 اسمع، هاي اخر واحدة، اخر واحدة، اخر واحدة، مشان الفرق، مشان الفرق. لا تعمل لي فيها كبير، انت بعيني تظل صغير. لا تعمل لي فيها كبير، انت بعيني تظل صغير. بجيبوا له طيور الجنة وببرون وهز السرير. ول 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 لا تعمل. اسمع يعني يا جعفر، لا تعمل لي فيها كبير، بعيني والله تظل صغير. لا تعمل لي فيها كبير، عيني والله تظل صغير. بدك طيور الجنة ببرون وهز السرير. اسمع ولا والله والله. نزل خبر عاجل عالدنيا ماني سائل، نزل خبر عاجل عالدنيا ماني سائل. لا تتحدى لجعفر، اهدى وروك يا باسل. ايوه اسمع اسمع اسامه العوفي، يعني انا ما بدي اشد، ما بدي اشد عليه، اشد شوي ولا شو؟ شو رايكم؟ كلمتي شو؟ اعطيه واحده قويه قويه، انا ما بحب التحدي بس واحده. يلا اسمع، لما الكبير بغني مع الصغير اسمع شو بحكي له. اسمع هاي. هلا يلا عليها عليها عليها. اسمع هاي. طبعا احنا اخوان يا شباب. وال حرب الدبعات اشتغلت. اسمع ولاي ولاي. اسمع هاي. يلعن شكلك لا محضر ولا منظر، يلعن شكلك لا محضر ولا منظر، لما شفتك كل شي بوجهي وتسكر. بلا مكياج فكرتك والله جعفر، بلا مكياج فكرتك والله جعفر، عوفة منك يا الوجهك وجه الشيطان. كلامنتينا بعدنا بنحمي، ضليل لي وحده وخلص. اسمع. اعطينا جعفر. ولا لا نزلة ولا طلعة، هدي يا ابو صلعة. اسمع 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 يا ولد اسمع، عمرك شفت حمار اصلع ولا ولا مرة؟ الله الله الله، هاي اخر واحدة. اذا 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 ما تقدر والله، اسمع اسمع اسمع، اذا ما تقدر انت بين الرجال كون بنية، بس كون بنية حلال. ايه. والله والله بعض الظلم، بعض الظلم سوالف ما عندها رجال، بعض الظلم سوالف ما عندها فهام، بكأنهم بالمطبخ بين النسوان. ولاي ولاي باس الجبريني واسمعني يا الغالي، باس الجبريني واسمع يا الغالي، لا تتحدث جعفر عقبالك تسونامي. اسمع. ايوه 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 والله والله. شمال الوضع كلمتينا، شمال الوضع خربان. العب عليها. ولا ماني والله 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 جنبك انا حجم صغير لكن بالفعل كبير. اسمع. الله وينه وينه منتصر، وينه منتصر؟ اسمع ابو سعود ودق لي على الهادي عمنتصر بنادي. منتصر ابو سعود ودق لي على الهادي عمنتصر بنادي. خذ لي جعفر على البستان مشيه دادي دادي. ولا يعطيك العافية، سامحونا طبعا جعفر. والله فرحان القلب فرحان انا وباس الاخوان. والله غالي غالي يا وين يا وين.